بينما نحن اليوم في الكاليتوس خوتي، شفنا هادو زوج دراري، قلنا نروحوا عندهم، خمسنا معاهم وقلنا لهم نشوفوا اذا راكم دايرين لنا abonner. خوتي، دخل هدايا بدا يشوف، سبحان الله، لقيناه داير لنا abonner. تسمى اليوم عندهم عشاء خالص علينا. لهنا خمسنا مع الاول، deuxième مسكين ما شفناش، خليناه يستنى. وهنا خوتي ديتهم ورحنا عند الحانوت اخونا عبد الرحمن وعبد الله اللي جاي في كاليتوس في ولاد الحاج. هاي كما راكم تشوفوا جاي قدام هذه الحانوت اللي يبيع حوايج. هنا احنا خوتي كي رحنا لقينا الماكلة خلصت لهم شويه، وبين لقينا عبد الله العالمية هو اللي يبيع، هو la crème خوتي اللي رحنا ليه على جالو خوتي. بصح انا ما فهمتش هنا على ويضرب في الطابله هكا وراه مقلق. كي سقسيتو خوتي قال لي اسمو ال ice roll. بيناتنا خوتي، انا jamais سمعت بهذا ال ice roll. انا خوتي مد لي، انا بديت غير نخلط ونضرب كيما هو. ما نكذبش عليكم خوتي، انا هنا حسيت روحي رونالدو كي بدا يكتب لي في اسمي. وهنايا خوتي دارهم على شكل حبات بوراك، بعد حطهم في ال gobelet كيما راكم تشوفوا، وزاد حطهم وزاد حطهم. هذا دار لهم اللمسة السحريه، شوية مايونيز، ومدهم لنا وقالنا روحوا تاكلوا. وهنايا زدنا جبنا شوية jus، شوية بيتزا كيما راكم تشوفوا، وبدينا ناكلوا. الماكلة خوتي كانت بزاف بنينه، surtout هذاك la crème اللي جبناه كان بزاف بنين، تاني البيتزا. واللي راهو خوتي حاب يكون معنا في الفيديو الجاي، ما عليك غير تخلي abonné، خير زوج منكم من les abonnés، خطره الجاي نروح الحانوت واحد اخرى. وتان باش نلحقوا الهدف تاعنا اللي هو 10,000 متابع قبل الدخلة تاع القرايه. المهم خوتي هذه هي، وتهلاو في روحكم.